هاد الميثود دو سلاتا عندنا قبل بعدا كنا كنحسبوا لينيرجي بوغ ليدروجين باش نحسبوا لينيرجي شنو كنا كنصايبوا او ان ديال ليدروجين مثلا كيعطيونا ان كيقولوا لنا حسبوا لينيرجي ديال ليدروجين بوغ ان كتساوي 1 ولا 2 ولا 3 هادو كاينين في السيسيات. المهم ملي كيقول لك بوغ ان كتساوي 1 ولا 2 ولا 3 كنعوضوا ان بواحد ولا 2 ولا 3 ولا هادي ولا هادي. هنا بوغ الهيدروجينويد باش نحسبوا الانرجي ديال الهيدروجينويد باش كنعرفوا الهيدروجينويد هو اللي كتكون عنده مثلا في الزد كتساوي واحد الحاجه والفوق كنصايبوا الزد ناقص واحد في الفوق في هاد الجهه كتكون مثلا كاين امثله نعطيو مثال عندنا مثلا A2 بلس ولا A3 دو بلس بحال هكا. نعطيو واحد المثال غير عندنا حيت ما عرفتش الامثله. مثلا بحال هكا A3 دو بلس هذا كيكون هيدروجينويد. هذا كنحسبوا الاخر ديالو بهاد الطريقه ديالي كنصايبوا الزد اللي هي هذه كتكون هنايا الزد على ان كيقول لنا حسبوها كيقول لنا مثلا بوغ ان كتساوي 1 ولا 2 ولا 3 ولا كيقول لنا بوغ في ليطا فوندامونتال هي ان كتساوي 1 و ليطا اكزيستي يعني هي ان كتساوي 2 ولا 3 ولا 4 هما كيقول لك واش دوزيام ايطا اكزيستي ولا بروميير ايطا اكزيستي ولا هادي. هنا في الميثود دو سلاتا كنحسبوا بوغ لي زاتوم بولي الكترونيك دونك بوغ لي زاتوم بولي الكترونيك كنحسبوا الانرجي ديالهم بهاد الطريقه دي ناقص 13.6 في الزد نجمه. هاد الزد نجمه هي اللي جديده هذه هي الشارج افكتيف. الشارج افكتيف كيفاش كنحسبوها من بعد نشوفوا. المهم ناقص 13.6 مضروبه في الزد نجمه أس 2 على ان نجمه أس 2 هاد ان نجمه أس 2 سهله ماشي حاجه. المهم الشارج افكتيف كيفاش كنحسبوها عندنا واحد العلاقه يعني الزد كنكتبوا الزد افكتيف يعني شارج افكتيف كتساوي هي الزد نجمه شنو كتساوي الزد العاديه الزد اللي كتكون تما الزد العاديه يعني هو عدد البروتونات ناقص واحد سيجما. الزد ماشي عدد ماشي عدد الالكترونات عدد البروتونات الزد كاين كيمشي صايب عدد الالكترونات كيغلط ناقص سيجما شنو هي عاوتاني سيجما نشوفوا كيفاش كنحسبوها. نعطيو واحد المثال باش نزيدو نفهمو كيفاش غنحسبو سيجما. نعطيو المثال ديال الاكسجين او 8 او 8 شحال عنده من الكترون عنده 8 الالكترونات. الا بغينا نصايبو الكونفيغوراسيون الكترونيك ديالو ولا ستركتور الكترونيك يعني نفس الحاجه. كونفيغوراسيون الكترونيك يعني كنصايبو ديك العلاقه ديالنا ديك واحد اس و 2 اس دو بي وهادي نكملو نصايبوها واحد اس 2 هنا في الميثود دو سلاتا. هاد واحد اس 2 و 2 اس 2 و 2 بي 6 كيجمعهم في جروبات. دونك شحال عندنا هنايا واحد اس 2 كتكون هنا 2 شحال بقى لنا 6 ديال الالكترونات 6 يعني نوزعهم هنا اس شحال كتهز جوج دونك 2 اس 2 شحال بقى لنا 4 يعني 4 هي 8 هي هذيك بقى لنا 4 هي هذه. هنا في الميثود دو سلاتا كيقول لك خاصنا نجمعوا هذا الشيء على شكل واحد الجروبات يعني هذا كيكون جروب واحد وهذا جروب جوج ولا مثلا كان عندنا بزاف ديال الاخر كنزيدو نجمعوا حنا الجروبات. كيفاش كنجمعوا الجروبات كاين واحد الطريقه يعني هو اللي مصايب ماشي حنا اللي غنصايبوه. دونك مثلا عندنا واحد المثال اكس نعتبر عندنا واحد المثال اكس عنده 30 واحد المثال اكس عنده 30 غنصايبو الاخر ديالو كونفيغوراسيون الكترونيك باغ ديال الميثود ديال سلاتا. شنو غنصايبو واحد اس 2 اس 2 بي 3 اس
ولكن هادشي خصنا نكتبو دو، ها واحد اس دو، دو اس دو، دو بي 6، وهادشي حنا كنحسبو، حنا غاديين حنا كنحسبو شحال وصلنا دابا 10 ديال الالكترونات، شحال باقي لنا 20. 3 اس دو، 3 بي 6، دونك شحال وصلنا دابا 10 18 18 18 3 دي 10 3 دي 10 4 اس دو، شحال وصلنا دابا 10 20 30، هي هادي 30. دونك هنا كنجمعو في الجروبات، كنجمعو هادي بوحدها وهادي بوحدها وهادي بوحدها وهاد 3 دي بوحدها وهاد 4 اس بوحدها. في الكونفيغوراسيون الكترونيك عاديه كنصايبو 4 اس 2 قبل، هنا لا، هنا كنصايبو 3 دي هي اللي قبل، ولكن حتى كنصايبو العادي، حتى كنصايبو 4 اس 2. غير هنا جاتنا في المثال شويه سهله، حتى في شنو سميتو، حتى كنصايبو 4 اس 2 3 دي عاد كنرجعو نقلبوهم. دونك هادي في الميثود دو سلاتر، يعني كنجمعو هاد الجروب واحد، جروب 1، جروب 2، جروب 3، هنا حنا غاديين. وفاش غنحتاجو هاد الجروب راه باينه في شنو سميتو، يعني نحسبو لا شارج افيكتيف بواحد الطريقه اللي نحتاجو بها هاد الجروب. دونك هنا في او عندنا 8، هنا عندنا او كتساوي زعما شنو سميتو، هذه هي الكونفيغوراسيون الكترونيك ديالنا، وصايبنا هذه الجروب واحد وجروب جوج، واحد جروب جوج. دونك هنايا شنو نصايبو واحد الشيما باش تزيد تبين لنا هاد الشيء هدايا. يعني كتكون عندنا لاطوم بحال هكا، كيكون عندنا هادو هما لي زوربيتال، كيكون عندنا هنا جوج الكترونات اللي هي هادي ديال واحد اس 2، هي واحد اس 2، وكيكون عندنا واحد لوربيتال هكا فيه 6 ديال الالكترونات. ها كنجمعوا هاد 6 عليها كنحتاجوا هاد الجروبات. علاش كنحتاجوا هاد الجروبات؟ حيت دابا الجروب واحد فيه جوج الكترونات، الجروب جوج فيه 6. مثلا كان عندنا هنا 2 اس 2 2 بي 3، كان غيكون شحال غيكون عندنا ديال الالكترونات؟ غيكون عندنا 5، دابا عندنا 6. دونك نصايبوا 6 ديال الالكترونات هنايا، 1 2 3 4 5 6. دونك هي هادي 6، 2 4 6 هي هادي. يعني هادي ديالاش؟ هادي هي ديال 2 اس 2 2 بي 4، 2 اس 2 2 بي 4. دونك هنايا بغينا نحسبوا هما دابا في السؤال هما اللي كيحددوا لك شنو غتحسب. الا سولتيني هذا السؤال نقول لك هما اللي كيحددوا لك شنو غتحسب. واش كيقول لك مثلا حسب لي لينيرجي، حسب لي لا شارج افيكتيف ولينيرجي ديال الكوش دو فالونس. الكوش دو فالونس هي هذه، كتمشي تحسب له لا شارج افيكتيف وكتحسب له لينيرجي. دونك هذا يعني هنا نشوفوا حنايا. وكاينه عاوتاني واحد الحاجه، كاينه لينيرجي توتال. ملي كتحسب لينيرجي ديال كل وحده فيهم كتحسب لينيرجي توتال. لينيرجي توتال شنو هي؟ هي لا سوم ديال لي زينيرجي اللي كاينين هنايا. مثلا كنحسبوا لينيرجي ديال هادي ولينيرجي ديال هادي وكنصايبوا لينيرجي توتال. نحاولوا نحسبوا هنا لينيرجي توتال، نحسبوا لينيرجي بعدا ديال كل وحده فيهم باش نعرفوا الطريقه اللي كنحسبوا بها لا شارج افيكتيف. دونك لا شارج افيكتيف ديال نبداو بواحد اس 2. لا شارج افيكتيف ديال واحد اس 2 يعني نجمه ديال واحد اس 2 شحال هي؟ شنو كنمشيو لهاد الشيما هادي اللي كتبين لنا كلشي. اول حاجه شنو قلنا في العلاقه؟ كنصايبوا الزد شحال هي عندنا؟ هي 8 ناقص سيغما كنحلوا واحد القوس وكنجمعوا ديك السيغمات اللي عندنا هنا. دونك عندك نساو القوس وتمشيو تصايبوا الناقص. هنا كنمشيو لهاد الشيما هادي، كنشوفوا الالكترون واحد كنضربوه في صاحبه. دابا هذا كنضربوه في صاحبه. مثلا عندنا هنا 3 غنضربوا واحد في جوج صحابو، هذا غنضربوه في صاحبه شحال غيعطينا؟ هاد صاحبو هذا شحال كيهز؟ هاد صاحبو شحال كيهز؟ 0.3. دونك شحال عندنا هنايا؟ عندنا واحد غنضربو في 0.3. واحد 0.3 هي هادي. يعني هذا ضربنا في صاحبو، ما درنا حتى حاجه، هذا ضربنا في صاحبو. الا كانت عندنا مثلا كان عندنا جوج، كان عندنا 3 ديال الالكترونات هنايا، غنصايبو واحد غنضربوه في جوج صحابو، يعني غنصايبو جوج في 0.3. دونك واحد كيهز 0.3، واحد يعني واحد نضربه في 0.3 هي هادي.
ديما كنبداو في واحد اس دو، في الواحد ملي كتكون عندنا عقلوا ليها واحد اس دو، واحد ملي كتكون عندنا ان كتساوي واحد اس دو كنصايبو 0.3، من بعد ما بقاش نصايبو 0.3. يعني في هاد لي زوربيتال ممكن نصايبو شي 0.3. دونك هادي واحد في 0.3 يعني 8 ناقص 0.3 باينه هي 7.7. دونك هادي بالنسبه للشارج افيكتيف ديال هادي، يعني كتساوي 0.7. الا بغينا نصايبو الشارج افيكتيف ديال هادي عاوتاني، يعني زد نجمه ديال 2 بي 4 نصايبو بحال هكا. نصايبو 8 ناقص افتح القوس، شحال عندنا من الكترون؟ عندنا 6. كنهزو واحد كنضربو في صحابو، يعني شحال يبقى لنا 5 مضروبه في 0.35. هذه هي اللي بغيت نشرح لكم. يعني ملي كتولي هكا، يعني اول حاجه كنضربو فيه، يعني كنضربو في 0.35، عاد كنديرو ان ناقص واحد يعني غنرجعو لهاد الاوربيتال هدايا، غنصايبو هنا الزائد غنجيو لهذا ما كنهزوش شي واحد، كنخليو ديريكت هذا. يعني كنحسبوا شحال من الكترون هنايا. عندنا جوج الكترونات كنضربهم في 0.85، يعني جوج في 0.85 صافي. يعني الا صايبنا عاوتاني ان ناقص واحد ما نلقاو حتى حاجه هنايا. دونك هذه هي ان، هنا عندنا ان ايكالا 2، ان كتساوي جوج. الا درنا ناقص واحد عاد رجعنا ان ناقص واحد، ان كتساوي واحد. وهذه يعني ما بقاش عندنا شي اوربيتال هنايا. دونك صافي يعني كنكونوا سالينا هاد سميتو، كنكونوا سالينا هاد لاشارج افيكتيف ديال هاد الاوربيتال هذا. الحاجه المهمه هنايا هي هاد 0.35 وهاد 0.85. كيفاش نديرو نعرفوهم؟ من هاد لي زوربيتال هادوما. هنا عندنا الاوربيتال الثاني، دونك غنصايبو الا كانت الاوربيتال الاول كنصايبو 0.3 وكنحبسو. الا كان الاوربيتال الثاني كنصايبو 0.35 كنضربو في صحابو وكنرجعو عاوتاني الاوربيتال الاول. يعني ديما كنبقاو راجعين في هاد الاتجاه هدايا، كنرجعو للاوربيتال الاول عاوتاني كنضربو في 0.85. وهذا الا كانت عندنا شي اوربيتال عاوتاني هنايا، عاوتاني كنضربو في واحد، كيبقاو غاديين بحال هكا 0.35 0.85 واحد كتبقى هكاك 0.85 0.35 0.85 واحد، المهم بحال هكا. يعني مثلا ناخدو شي مثلا كانت عندنا بحال هكا، كانت عندنا دوز الكترون هنايا، وعندنا هنايا شحال كيكون عندنا هنايا. مثلا هنا عندنا 8 3 4 5 6 7 8. وهنا عندنا نقولوا هنا عندنا غير 3 اس 2 ولا هي 3 اس 2، يعني عندنا غير جوج الكترونات هنايا. هذه 3 اس 2 وهذه 2 اس 2 2 بي 6 وهذه 1 اس 2 يعني 1 اس 2. دونك هنا الا قالوا لنا نحسبوا ديال الكوش دو فالونس، هذه هي الكوش دو فالونس هي 3 اس 2، يعني نحسبوا لا شارج افيكتيف ديال 3 اس 2. الا بغينا نحسبوا لا شارج افيكتيف ديال 3 اس 2 يعني زد نجمه ديال 3 اس 2 شحال غتساوي لنا هذه؟ نجي نقدو صافي. شحال غتساوي لنا هذه 3 اس 2؟ يعني شحال عندنا من عدد الالكترونات هنا؟ عندنا جوج. يعني نفترضوا ان اكس ديالنا شحال عندها من ديال الزد، شحال عندها في الزد؟ غيكون عندها 8 10 12 غيكون عندنا 12. مثلا هاد الزد عندها 12 في الزد، يعني غنصايبوا لا شارج افكتيف هي 12 ناقص شنو كنبداو بهاد الاوربيتال هدايا اللي قالوا لنا نحسبوه. الاوربيتال اللي كيقولوا لنا نحسبوه كنبداو به وكنبقاو غاديين هكا. دونك غنبداو بهدايا غنشدو واحد غنضربو في صاحبو، يعني واحد 0.35. غنقزو لهاد البلاصه هادي، غنقزو لهاد الجهه هادي. شحال غيبقى عندنا هنايا؟ شحال غيكون عندنا هنايا؟ يكون عندنا 8
8 ما نشدو حتى واحد، ما نشدو شي واحد نضربو في صفر، يعني نشدو 8 كاملة، 8 نضربها في 0.85. غننقصو عاوتاني هدايا، يعني نصايبو n ناقص 2، يعني كانت عندنا 3 كنصايبو n ناقص 1 كنضربوه في 0.85، ودابا بلاتي n كنضربو في 0.35، n موان 1 n موان 1 n موان 0 كنضربو في 0.85، n موان 2 كنضربو في 1 ديريكت، في 1. دونك الا نقصنا هاد الجهه عاوتاني، هاد واحد اس 2 شحال عندنا عدد الالكترونات؟ هو جوج غنضربوها في 1، جوج في 1 صافي. كنحسبو هاد الخير هذا كامل صافي. نرجعو لهادي هي، الا حسبنا هادي هي ما عرفتش شحال غتعطي. كالكول 8 ناقص 5 في 0.35 زائد جوج في 0.85. هي 4.55، هي 4.55. دونك هي 4.55. هذه هي لا شارج افيكتيف. دابا نجيو نحسبوا لينيرجي ديال هادي باش نحسبوا لينيرجي توتال. لينيرجي ديال هادي شحال غتساوي؟ العلاقه ديالنا هي هادي، هي هادي، هاي دونك هي هادي. يعني غنصايبوا لينيرجي، نكتبوا هنا لينيرجي ديال 1 اس 2. ديال 1 اس 2 شحال غتساوي لنا هنا؟ باش نحسبوا لينيرجي راه عندنا واحد الحاجه خصنا نحترموها، هي العلاقه ديالنا صافي. يعني ناقص 13.6 في الزد نجمه كاري. شحال هي الزد نجمه كاري ديال هذه؟ هي 7.7 على ان نجمه أس 2. هاد ان نجمه عاوتاني راه كتبقى ان و ان نجمه تقريبا بحال. ملي كتكون ان كتساوي 1 ان نجمه كتساوي 1، ملي كتكون ان كتساوي 2 ان نجمه كتساوي 2، ملي كتكون ان نجمه كتساوي 3 ان نجمه كتساوي 3. ولكن ملي كتكون ان كتساوي 4 ان نجمه كتساوي 3.7. ملي كتكون ان كتساوي 5 ان نجمه كتساوي 4. يعني هكا كتكون غادا حتى كتوصل لديك ان كتساوي 4 عاد ان نجمه كتولي تساوي 3.7. دابا هنا شحال عندنا ان؟ عندنا ان كتساوي 1، ها هي ان كتساوي 1. دونك غنصايبو 1 أس 2 اللي هي ان هي اللي كتكون في هاد الجهه ديالها. ولكن ملي كيقولوا لنا حسبوا لا شارج افيكتيف و لينيرجي ديال الكوش دو فالونس، ما كنحسبوش هادشي هدايا، هادشي ما كنحسبوش، حيت كيقولوا لنا ديال كوش دو فالونس. الكوش دو فالونس حنا كنعرفوها هي اللي كتكون هنا، هي هادي، هي هادي الكوش دو فالونس. ها هي وكنحسبوا هاد الشيء هدايا ناقص 13.6 في 7.7 أس 2 ناقص 806 فاصلة 34. هي ناقص 806.34. نحسبو دابا لينيرجي ديال 2 اس 2 2 بي 4. هادي نفس الحاجه، ناقص 13.6 في الزد كاري زد نجمه أس 2 اللي هي 4.55 أس 2 على 2 أس 2. حيت ان عندنا دابا ان شحال كتساوي؟ هي 2. هاهي ان كتساوي 2، هي هادي ان كتساوي 2. نحسبو هادشي هدا عاوتاني ناقص 13.6 مضروبة في 4.55 أس 2 على 2 أس 2. 2 أس 2 هي 4، يعني هي ناقص 70.38. هادي هي ناقص 70.38 في. هادي دابا حسبنا لينيرجي د هادي والانرجي د هادي، يمكننا دابا نحسبو لينيرجي توتال. مثلا قالك في السؤال حسب لي لينيرجي ديال هادي وهادي وهادي، وقالك حسب لي لينيرجي توتال، تصايب بهاد الطريقه ديال لينيرجي توتال. شحال هي لينيرجي توتال؟ هي لا سوم ديال لي زينيرجي اللي كاينين هنايا. ولكن عاوتاني واحد الحاجه كاينه، يعني هادي كنحسبو حنا لينيرجي ديال واحد الكترون.
هنا شحال عندنا من الكترون؟ هنا عندنا جوج يعني غنصايبو جوج في هاد الخير هدايا اللي هو يعني ناقص 8 ناقص 8 ناقص 806.34. هاديك كيقولك هنا الانرجي توتال كنصايبو زائد، وهنا شحال عندنا من الكترون؟ هنا عندنا 6 مضروبة في ناقص 70.38 وكتحسب في الاخر كتعطيك واحد النتيجة في صافي. يعني هادشي اللي كاين، هادي هي الانرجي توتال. وكاينه واحد الحاجه واحده اخرى اللي هي الانرجي ديال ديونيزاسيون. الانرجي ديونيزاسيون واحد 20 دقيقه. الانرجي ديونيزاسيون لا كيقول لك في السؤال كيقول لك حسب لي الانرجي دو بروميير ايونيزاسيون. شنو هي بروميير ايونيزاسيون؟ مثلا عندنا واحد ناخذ كمثال واحد اكس، ناخذ كمثال واحد اكس كيعطينا اكس بلس الكترون. هذه هي الانرجي دو بروميير ايونيزاسيون. كنصايبو الانرجي ديال هاد الايون ناقص الانرجي ديال هاد الاكس اللي عندنا، يعني هاد الايون اكس وكنقصوا منه هاد الانرجي ديال هاد الايون هدايا. ناخذ كمثال هاد ان ا بلس ان ا و ان ا بلس. ان ا شحال عندنا؟ زد كتساوي 11. هذا المثال سهل شويه. دونك ان ا شحال عندنا؟ كتساوي 11. يعني زد مثلا عندنا ان ا 11 هي هادي. ان ا 11 كتعطينا ان ا بلس، حيت كيقول لنا حسب لنا البروميير الانرجي دو بروميير ايونيزاسيون هي هذه. يعني ديما كنحاولوا نفقدوا واحد الالكترون، كنحسبوا هاد الانرجي هذه اللي هي هكا كتسمى انرجي بروميير ايونيزاسيون. يعني كتكون اي واحد. انرجي بروميير ايونيزاسيون كتكون اي واحد كتساوي لنا الانرجي توتال، يعني الانرجي توتال ديال هاد ان ا بلس 11 ناقص الانرجي توتال ديال ان ا العاديه. يعني هنا فقدنا واحد الالكترون، حيت ملي نصيبو لي زيرو فيتال اتوميك غيبان لكم انه فقدنا واحد الالكترون هنا. هادي هي هاد الانرجي بروميير ايونيزاسيون. كيفاش كنحسبوها بهاد الطريقه دي. ولكن كيفاش نحسبوها هاد الانرجي توتال هادي راه شفناها قبيل. يعني راه ساهله. غنصايبو بحال هاد الاكزومبل هادي غنصايبو اول حاجه هو لا كونفيغوراسيون الكترونيك ولا ستركتور الكترونيك. يعني كنصايبو واحد اس 2 اس 2 بي 6 هادي هي 10 3 اس 1. هادي بور هادي ان ا 11 عندها هاد لا كونفيغوراسيون الكترونيك. يعني واحد اس 2 كنجمعوهم في دي جروب. هادي جروب واحد، جروب جوج، جروب ثلاثة. هادي واحد اس 2 اس 2 بي 6 3 اس 1. ملي كيكون عندنا ان ا بلس شحال كيولي عندنا من الكترون؟ كيولي عندنا 11 ناقص واحد، يعني كيولي عندنا 10 ديال الالكترونات. يعني واحد اس 2 اس 2 بي 6 هي هادي 2 اس 2 بي 6 هي هادي، يعني 10 الالكترونات. دابا في الانرجي توتال ملي غنصايبو الانرجي ديال التوتال ديال هادي ناقص الانرجي توتال ديال هادي، شحال عيطينا؟ ولا هادي ديال ناقص هادي، الانرجي توتال هادي ناقص الانرجي توتال هادي. بعدا اول حاجه نصايبو الانرجي توتال ديال هادي يعني انرجي توتال ديال ان ا بلس 11 شحال كتساوي لنا جوج يعني جوج الكترونات، جوج او ديال واحد اس 2 بلس شحال عندنا هنايا 8 زائد 8 انرجي ديال 2 اس 2 بي 6. هادي بوغ هاد شنو سميتو
إلا بغينا هدايا شنو غنصايبو؟ الانرجي توتال ديالو، انرجي توتال ديال Na 11، يعني عنده 11 الكترون، غنصايبو جوج، هو بحالو يعني كيكون بحالو، واحد S2 بلس 8 2 S2 2P6، ولكن هنا عندنا واحد يعني واحد 3 S1، 3 S1 ولا صايب الفرق، يعني زائد واحد عندنا الكترون واحد انرجي ديال 3 S1 هي هادي. دونك ملي نجيو نصايبو هادي ناقص هادي، صايبنا مثلا ناقص ما بين هادي وهادي، هادي ناقص هادي هي زيرو، يعني هادي غتختزل، هادي غتختزل، غتبقى لنا غير هادي، يعني غتبقى لنا غير هادي، ولكن باش غتبقى لنا بالناقص، علاش؟ حيت عندنا غنصايبو هادي ناقص هادي، دونك غتبقى لنا في الاخر لينيرجي ديال بروميير ايونيزاسيون كتساوي ناقص واحد E 3 S1. دونك كنحسبو لينيرجي ديال هادي، وكنضربوها في الناقص كتساوي لنا لينيرجي ديال بروميير ايونيزاسيون. باش نحسبو لينيرجي د هادي كنصايبو لوربيتال ديالنا بحال هكا. في الاول كتكون عندنا 2 الكترون، في الثاني 8 3 4 5 6 7 8، وفي الثالث كتكون عندنا، باش نحسبو دابا الشارج افيكتيف في الثالثه كتكون عندنا هي وحده. هادي مزيان، هاد المثال واعر باش تفهم واحد اللعيبه هنايا. دونك لا شارج افيكتيف، باش نحسبو لا شارج افيكتيف يعني زد نجمه، باش نحسبو زد نجمه نكتبوها هنا، باش نحسبو زد نجمه شنو كنقولو كنصايبو 11 يعني زد ناقص سيغما هي هادي. سيغما هنا هادي هي اللي غنضربوها في اختها باش تعطي اختها اللي هي 0.35. هادي 0.35 غنضربوها في اختها، ما عندناش اختها هنا، يعني هي زيرو، يعني هاد لوربيتال هذا كامل زيرو، يعني كنصايبو بحال غنصايبو بحال ما نكتبوش، يعني هذا صافي عندنا غير الكترون واحد، صافي ما نكتبو والو، حيت ما عندناش اختها باش نضربوها فيها، صافي كننتقلوا. يعني هذا عندنا 3، هذا هو 3 S2، هذا 3 S1 كننتقلوا ل n ناقص واحد، يعني عندنا 3 ناقص واحد هي جوج، وهذا الشيء هذايا الخير كامل هذايا غنضربوه في 0.85. شحال عندنا هنا؟ 2 4 6 8 في 0.85 زائد، كننتقلوا عاوتاني من هنا لهنا، شحال عندنا هنايا؟ جوج في 0.1 حيت كنصايبو 3 ناقص جوج يعني هي واحد. دونك يعني n ناقص 2 كنضربو في واحد، و n ناقص 3 كنضربو في واحد، وهادي صافي كنحسبو هادشي هدايا، وهادشي اللي كيخرج لنا كنصايبو هنايا. يعني هنا عندنا ناقص شحال عندنا هنايا؟ ناقص 13.6 في الزد نجمه اللي غتخرج لنا هنايا، نحسبوها الزد نجمه اللي هي 11 ناقص 8 في 0.85 زائد جوج ست مقوس، هي 2.2 أس 2 على n اللي هي 3، n ها هي اللي هي 3 أس 2 وهادشي كامل اللي كنحسبوه هادي كتخرج مع هادي، يعني الزائد 13.6 نضربها في 2.2 أس 2 على 3 أس 2 هي هادي، الآخر كتخرج 7.31 في. دونك هادي هي لينيرجي ديال بروميير ايونيزاسيون، هادشي اللي كاين.